عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم إخواني أخواتي في الله في فيديو جديد من تحدي خسارة الوزن مع جواد برجيم ال keto diet. اليوم غنبدا الهضرة على تحدي السنة اللي عملناه تبارك الله. عملوا معنا ناس اللي غادي يسالي نهار الاثنين، ما بقى والو. اذا اخر يوم في تحدي السنة هو غدا ان شاء الله باذن الله. الله يجزيكم بخير. رسالة الى جميع الناس اللي كانوا مشاركين معايا في تحدي السنة او تحدي العام، 15 يوم من الكيتو القاسي درنا keto carnivore، تبعتوه كيتو البيض. الله يجزيكم بخير. يوم الاثنين عودة الى ال keto classique بوجبة واحدة في منتصف اليوم تكون فيها 120 غرام عنصر بروتين، وخص يكون فيها كذلك عنصر الخضر الورقية. الله يجزيكم بخير. تقريبا 150 غرام، والدهون ما تنسوهاش. بالتوفيق للجميع. اذا هذا بما يخص تحدي السنه. دابا ان شاء الله نبداو الفيديو ديالنا. بسم الله على بركة الله. اليوم ان شاء الله غادي نذكر الناس اللي سالوا معايا الرجيم. مرة مرة كنذكرهم وكنحييهم من هذا المنبر على الارادة والشجاعة والقوه اللي مشاو بها في الرجيم وداروا بها حوايج اللي خيالية خيالية خياليه، تحداو السمنه، برافو عليهم. الفائزه اللي كانت معنا سميتها خديجة الطباري، الله يسهل عليها وربي يعاونها. بالتوفيق لك الاخت الكريمه. هذه السيدة قديمة معنا وسالت الرجيم. ام محمد لا زالت معنا وللاسف الشديد ثبات اخر في الوزن. انا متاكد ان شاء الله عندما ترجعين الى الورقيات باذن الله وال keto classique بوجبه واحدة سيبتدئ عندك خسارة الوزن. الاخت الكريمه، عندك بعض ما توقع تخربيق في الهرمونات ديالك، لا باس لا باس. المثابرة والارادة تكون عزيمة قويه، والواحد ما يقولش صافي تبات لا كذا، لا لا، كمل في الريجيم، غتوصل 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 غتوصل. الله يجازيك بالخير. اذا بسم الله نمر الى غزلان جيجي، الله يعاونها ويوفقها. كنتمنى لك التوفيق الاخت الكريمة وتكون محافظة على الوزن اللي خليتي معنا، الله يستر عليك. كارولينا استريلا مشاركة معنا، خسرت نصف كيلو. كارولينا استريلا ما بقيتيش كتشاركي الوجبات ديالك على المجموعه. انا كاع اللي ما كيشاركوش الوجبات غنبقى تنقولوا هنايا. اليوم نديرو اشويه. امل الشيفي، هاد السيدة شنو نقول لكم، واحد الارادة كانت عندها، واحد القوة عندها. راه غتلاحظوا انه الصورة ديال المصغرة على اليوتيوب هي نفسها هي هاد السيدة هادي، برافو عليها، الله يوفقها. وصلت الوزن المثالي وغتكون محافظة على الوزن المثالي، بالتوفيق لها. ما شاء الله على الارادة اللي كانت عند هاد السيدة هادي فاش كانت معايا في المجموعه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الخليفة ديالها لحد الساعة هي فاطمة الزهراء البرنوسي. كاين بنات كثار، يعني كاينين الناس، ولكن فاطمة الزهراء البرنوسي اللي كان عندها واحد الوزن كبير وخسرات واحد المدة صغيرة اللي دويت عليها في الفيديو السابق. نمر بسرعة الى محمد امين، سلام على الرجوم، بالتوفيق لك اخ محمد امين، كنحييك من هذا المنبر. شوميشا ترارا، برافو عليك الاخت شوميشا، الله يوفقك والله يسهل عليك، كذلك سالت معايا الرجيم. اسماء بازا خسارة 300 غرام هاد الاسبوع. الاخت لك زيادة je pense 300 غرام زيادة زياده. اش هادشي؟ ها بقيتي كتاكلي الكيتو العادي je pense مع الزوج ديالك. واظبي معنا، الله يجزيك بخير، واظبي معنا وبقي على انت ما عليه، فانت تبارك الله عليك راه في الوزن المثالي ديالك. الصراحة تقال الوزن المثالي ديالك. كالم لاين ما عطاتنيش الوزن ديالها الاخت الكريمه، مجهولة الشخصيه، سيده سالت معايا الريجيم. سكينة غياض زاد زيادة لأن خارجة دابا من الرجيم، إن شاء الله غتعاود ترجع معنا، بالتوفيق لك. أم حفصة المغربية، برافو على هاد الأخت، برافو عليها برافو عليها، وكنحييها ديما مواظبة هاد السيدة هادي، الله يسر الأمور. خسارة كيلو و600 غرام في أسبوع واحد فقط، بالتوفيق لك. ما بقى شيء، ما بقى والو، ما بقى والو، ما بقى والو على الوزن المثالي. الإخوان الصورة واضحة كنظن، الوزن البدئي، الطول ديال السيدة، الوزن المثالي ديالها اشنا هو. شوفوا المنحنى ديالها كيف غادي، تبارك الله، الله يوفق الأخت الكريمة. نمر بسرعة إلى وفاء نصر، عنصرة جديدة وداخلة بقوة معنا في المجموعة. ما شاء الله عليك يا أختي، ما شاء الله عليك يا أختي. بالتوفيق وأحييك من هذا المنبر، وإن شاء الله أتمنى لك التوفيق. بدأت معي بثلاث أرقام وهي 109، وإن شاء الله إن استمريتي، أقسم لك إن استمريت بهذه الشجاعة وهذه، أقسم لك أنك ستصلين إلى 80 كيلو وأقل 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 وأقل. واظبي معي، واظبي وشاركي وجباتك على المجموعة. الله يجازيكم بالخير الإخوان، راه تستافدوا من تصحيح gratuit إلى حطيتوا الوجبات على المجموعة. كيلو تقريبا. برافو عليك الأخت الكريمة، حتى هي جاية مواظبة معنا، هو الوجبات ما كتحطهمش. شيماء المتوكل، اختي في الله، بالتوفيق لك. ذكرتك اليوم عاوتاني في الفيديو، سالت معايا الريجيم. عندنا سالوا معايا الريجيم، كنقول لهم ليلي جولد، ليلي جولد حاصل على ميدالية ذهبية معنا، تبارك الله شحال هذا، بالتوفيق لها. اخ سالت معنا الريجيم. بدر مبدي سال مع الريجيم، كانت معنا واحد النحاسيه ودا معنا فضيه، بالتوفيق. ماريشال العسكري كذلك انت معنا ميداليات والسلام على الرجيم، بالتوفيق. سمية لاراش احمد، برافو عليك، bravo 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 bravo، très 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 bien. والله العظيم كنهنيك من هذا المنبر هذا وكنقول لك بالتوفيق لك. استمري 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 استمري، ما بقى والو، ما بقى والو. هادشي كلشي قدام، كيقول لك بقاو لك 2 الاسابيع تقريبا وتوصلي الوزن المثالي، 15 يوم. بالتوفيق لك. شوفي المعطيات ديالك، الله يسهل عليك. سمية لاش سالينا معاها. سكينة الهادي، سكينة الهادي تبت تبت تبت، ما بقاش كتنشر الوجبات ولا ما عطوش، ما عطاتنيش، ما عقلتش، ما نوطيتش للاسف. الاخت الكريمة خسارة 500 غرام، الله يجزيك بخير. شاركي معنا وجبات ديالك وبقاي مستمرة معنا باش تعطي النتيجه، الله يجزيك بخير. استافدوا من هذا الفيديو اللي كنعطي المعلومات ديال الناس اخرين وقدامكم كتشوفوهم وتعرفوا انه مشاو مزيان في الريجيم، مشاو مزيان، يعني كاين نتائج جيده. استافدوا الاخوة الجدد، هذه من الاعضاء الجدد. هاد السيدة يلاه بدات معنا بالدين ناحية، برافو عليك والله يستر وبالتوفيق لك. يلاه باديه معنا، بدات وخرجات وفي البلاصة رجعت في السيمانه. جمعي راسك معنا الاخت الكريمه. السيدة كانت معنا، كانت جوجل المجموعه، اسماء، الله يوفقها والله يسهل عليها. ام زين خسارة 700 غرام، بالتوفيق لك، جمعي شوية راسك. شوميشه المجموعة اليوم، شوميشه المجموعة ام فردوس، كنتمنى لك حظ موفق. غدا مزيان، غدا top، غدا بمستوى راقي، مستوى عالي. برافو عليك، برافو عليك وبرافو عليك مرة اخرى. امل او ال، امل او ال، وما ادراك ما امل او ال. امل او ال كتعصبني هاد السيدة هادي، ما عطاتش معايا الريجيم مزيان وانا كيبقى فيا الحال، كنبغي شي واحد يشد معايا الريجيم. انا الاخت الكريمه، الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير الاخت الكريمه، حاولي تنضبطي، انضبطي شويه، الله يرحم لك الوالدين. راه انا بغيتك، انا والله الا بغيت نحقق معاك شي حاجة الاخت الكريمه، بغيت نحقق معاك شي خسارة top 100 كيلو، انا بغيت نوصل معاك ل 80 كيلو الاخت الكريمه. الله يجازيك بالخير، حافظي على الريجيم، صحتك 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 ثم صحتك، الله يسر الامور. الاخت الكريمة خلينا لنا زيادة تقريبا 100 غرام، بالتوفيق لك، كنتمنى لك حظ موفق. سلام على الريجيم رضوان الكبيبة نيو، سلام معايا الريجيم. ايوب او ال ام، سلات معايا الريجيم. عبدو محمد كاش، سلام عليا الريجيم. فاطمة الزهراء البرنوسي، ضربنا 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 80، صافي غادي ان شاء الله داكشي ناضي. 80 ضربناها، ضربت معاها الحمد لله ال 110 وضربت معاها ال 100 وضربت معاها 90 ودابا ضربنا 80. ما شاء الله ما شاء الله ولا قوة الا بالله. بالتوفيق، ما بقى لك والو، استمري، ما يجيكش الاحباط وما يجيكش كذا، استمري وما يجيكش الغرور، استمر على ما انت عليه، لانك غادي تكوني واحد الا وصلتي معايا الوزن المثالي الاخت الكريمه، راه شي حاجة top، شي حاجة top du top والله العظيم. الله يسر لك. الاخت الكريمة جديدة معنا في المجموعه، تابعت في الوزن، ما كتبارطاجيش الوجبات. الاخت الكريمة او منصف، منصف ما عرفتش اخت ولا اخ، مرحبا بك معنا. خسارة ديال 2 كيلو في اسبوع، برافو عليك، bravo bravo bravo، بالتوفيق لك. كنزه، كنزه سالت معايا الريجيم. محمد المسعودي ما عطانيش الوزن، ما عطانيش الوزن. سبيراما مسيسيلا ما عطاتنيش الوزن للاسف. لينا الم الم امل الم امل، مرحبا بك، عضوة جديده، شاركي وجباتك المجموعه، تبارك الله عليها كتشارك الوجبات هاد السيده. بادية وبالتوفيق لك. خسارة كيلو، علما أنت تاخذ الأدوية، يعني الله يشافيك الأخت مريم يا ربي، كنتمنى لك الشفاء العاجل بإذن الله. خسارة كيلو بالكيتو العادي مزيانة، top، مخيرة، الله يوفق. نمر إلى دنيا دون، ثبات في الوزن، أخت جديدة معنا، خسارة 2 كيلو، بالتوفيق لك. دنيا سامي، بالتوفيق لك الأخت الكريمة، مزيانة، غدا مزيان. أم دواج دي ما عطاتنيش الوزن ديالها للأسف الشديد. آخر عضوة معنا وهي جنات العلوي، خسارة 2.5 كيلو. كاينين الناس تبارك الله داخلين معنا بقوه، كاينين الناس هذا الاسبوع داخلين معنا بقوه، ظهروا الاسماء ديالهم، كنتمنى انهم يشاركوا الوجبات. للاسف اغلبيتهم ما كيشاركش الوجبات على المجموعه. شاركوا باش تستافدوا من التصحيح والله يوفق الجميع. donc اش بقى دابا؟ بقى لنا الاعلان عن الفائزين. الفائز او الفائزه معنا بتحدي خسارة الوزن ل اسبوع 14/11/2020 هو او هي الحاصل على الميداليه الذهبية او الحاصل على الميداليه الذهبية وفاء نصر. بالتوفيق للاخت وفاء نصر بخسارة 4 كيلو، بالتوفيق لك وبحصولك على الميدالية الذهبية. نتمنى لك حظ أوفر في الأيام المقبلة إن شاء الله بإذن الله، ولكن شاركي وجباتك على المجموعة. الميدالية النحاسية كانت لي أم فردوس وسمية العراش أحمد، أحسنتما وبالتوفيق لكما. الأخت أم فردوس حافظت على مقعدها في النحاسية من الأسبوع الفائت، ما شاء الله، ولأول مرة، بالتوفيق لك. إذا وآخر ميدالية أعطيت لي جنات العليوي، جنات العليوي، بالتوفيق لك الأخت الكريمة، بالتوفيق بالتوفيق. هادو هما الناس اللي فازوا معنا بتحدي الميداليات، كنتمنى لكم حظ الموفق الإخوان الآخرين في الأسبوع المقبل. الرتبة الرابعة كانت لفاطمة الزهراء البرنوصي، ومجموعة مجموعة من الأخوات كثار ما نقدرش نذكرهم، عارفين ريوسهم. الرتبة الرابعة كانت ليهم. إذا كنتمنى لكم حظ موفق ونشوفوا إن شاء الله في الأسبوع الجاي بإذن الله. بالتوفيق للجميع. ما بقى لي إلا نقول لكم كما العادة، السلام عليكم ورحمة الله.